الف سلامة وصحة وعافية على قلب اختي وحبيبتي عالم علياء. اللي كان متابعها يعرفها، واللي سألني عنها اني اقول له شكرا جزيلا على سؤالكم. اختي طبعا مريضة واجرينا الها عملية، والحمد لله والشكر لله، ان شاء الله ببركة دعاء المحبين الها ان شاء الله نجحت العملية. السلام عليكم حبايبي، ورجعنا لكم في فيديو جديد. وهنا من بعد غياب من بيتي، انا صار لي 5 ايام طالعة من البيت. بتت قبل لا تسوي اختي عملية بيوم، بتت يمها ورديت بتنا بالمستشفى 4 ايام، والحمد لله والشكر عدت على خير، والله قلوبنا راحت، فالحمد لله والشكر. وهاي من رديت للبيت سويت بعض الشغلات، تعديلات، تنظيفات بسيطة، بس ما حبيت أشارككم بيها. وهاي تدرون بعد أم البيت لما ترجع شوية لازم ما يعجبها العجب. أنا بسلامة البنات إن شاء الله اعتمدت عليهن، وهاي فرحت وبتت يم أختي وأني مطمئنة. وهنا أنا ظليت محتارة، أقول لهن ساعة مخلمة ساعة كباب خلينا نسوي، فصفينا على المخلمة بس ما شاركتكم بيها. احنا هنا راح نتريق وهاي، بس انا شنو ضمت لهن للبنات ضميمة. خلينا نشوف شنو هاي الضميمة من بعد الريوق. حتى بالريوق ملل هاي الفترة. وهنا تم تنظيف الطاوة بنجاح من قبل هذن البنوتات الحلوات، ربي يحفظهن ويخليهن إلي. هاي هوست الصبح، تدرون انتو بعد. وما يحلى الريوق إلا بلمة الحلوات. ايش خليتن بالطاوة؟ ما شاء الله عليكن. طبعا أنا مو من محبين البيض، البنات يحبون البيض واللحم، فسوت زنوبة بيض ولحم. وهنا أنا سويت لهن مفاجأة، عجنا عجين مال كليتشة وراح نبلش. وهاي وياكم العجين، أنا عاجنته ما شاركتكم بيه لما فتيته وعجنته. وهذا هنا السمسم طحنته أني، ما خليته بصحيته، شو أحسه أطيب. هوسة المطبخ، وأقول لهم كلش هوسة، فأنا ما يهمني الهوسة، أحب أشارككم بأي شي. هاي هنا غسلنا الصواني، طبعا حضرتهن، وراح أحضر بعد الصواني مال الأوفن. والكليتشة طبعا ما تحلى إلا باللمة، ويرادلها على قولة القايل لمة ايدين، مو ايد وحدة وتقعد تلف كليتشة، لا، مجموعة ايادي. فالحمد لله والشكر لله خلصنا الكليتشة على خير وبركة بمساعدة البنات. وهنا بلشنا نلف بيها. الشغلة دائما إذا لما بيها تصير حلوة، وما تحسين سالفة من هنا، حكاية من هنا، أمرار يتناقرن من هنا. عندنا آمنة والبنات أبد ما يرتهمون، سبحان الله، كل بيت هو بيه شوية مشعوذ، هو يصير. آخر العنقود، يعني ما أدري يصير شوية وكيح، مناقر ومناطة ويا خواتها. كل ساعة أقول لها راح أقومك، ما أريد دوخة، ما أريد هوسة. ساعة نسولف، ساعة نضحك، وينتهي إن شاء الله الوقت، وقضت الكليجة على خير وبركة. هنا طبعا التصوير بمساعدة رقاوي. فالحمد لله والشكر لله على كل حال. الكليجة طيبة، يعني إذا انفتت وتعبت عليها زايد. طبعا هنا هاي رقاوي دهنة الصواني. وراح تصفط الكليجة بالصواني حتى نبدي نشويها. أنا أشكر تفاعلكم بالفيديو السابق، يعني ممنونة من عندكم. اللي حبت هذا الفيديو خلي تخلينا لايك، واللي ما حبته براحتها. كل شي يطلع من عندكم خير وبركة. إذا كانت متابعة أو اشتراك أو لايك أو مشاهدة كاملة، أنا ممنونة من عندكم. وهنا يا حلوين شوفوا هاي الكليتشة هيك سطرتها رقاوي بهالشكل هذا. وهنا شوينا الكليتشة والحمد لله، وصارت هاي الكمية وخير من الله، خير وبركة. سهمنا وسهمكم العافية. أتمنى الفيديو نال إعجابكم وارتاحيتوا بالمشاهدة. شكرا من كل قلبي، وأحب أقول لكم في أمان الله وحفظه تعالى.